وسهلا فيكم مشاهدينا الكرام ببرنامج أمة 2012، جسر التواصل بين الناخب والمرشح عشان تعرفون أطروحات مرشحينكم ورؤاهم المستقبلية. دائما ما نستضيف هؤلاء المرشحين اللي تسلط عليهم الأضواء، تعرفون أطروحاتهم، برامجهم الانتخابية، تطلعاتهم لمستقبل الكويت اللي يهم كل مواطن كويتي في هذه المرحلة، خصوصا المرحلة في هذه الحلقة يعني كان فيها تأزيم أو صراع أو صدام بين السلطتين، انتهى بقرار لحل المجلس واستقالة الحكومة وحل الحكومة. يعني أنت من الوجوه الشابة، وهذا أول خطوة انتخابية تأتي في ظل هذا الصراع. أسباب الترشح بالنسبة لك؟ والله هي يعني الأسباب صراحة كل شاب كويتي يعتقد أن لديه واجب وطني يجب أن يقوم به من خلال إصدار بعض التشريعات، خصوصا إذا كان عنده يعني رؤى يحملها لتطوير المؤسسة التشريعية. أنا أعتقد قرار نزولي جاء رغبة مني، لأني أعتقد أني عندي بعض الأمور اللي أحاول أن أصلح من المؤسسة التشريعية، وسوف أقدمها إن شاء الله في الرؤية الانتخابية اللي راح أعرضها في دكتور. نعم، شنو راح يكون موقعك بالبداية؟ موقعي من شنو بالضبط يعني؟ في المرحلة الفائتة لو كنت نائب في مجلس الأمة أو يعني صاحب قرار نقول في المرحلة السابقة، وين راح تكون؟ في صف المعارضة أم المجلس وليش؟ لا، في الفترة السابقة لو كنت نائب طبعا راح أكون في صف المعارضة لأسباب عديدة. يعني أنا أعتقد أن أسباب التأزيم اللي مرت فيها الكويت الفترة السابقة هي الحكومة ممثلة برئيسها، يعني لسبب يعني المعارضة في البداية كانت أعدادها قليلة. يعني نذكر مع بداية استلام سمو رئيس مجلس الوزراء السابق ناصر محمد كان عدد المعارضة 13، وتزايد العدد إلى أن وصل إلى أكثر من 25. بعد ذلك تم تقديم استقالة سمو رئيس مجلس الوزراء. أنا أعتقد أن الإخفاقات التي قامت بها الحكومات المتعاقبة اللي شكلها الشيخ ناصر محمد كانت تتطلب من أي عضو وطني يخاف على الكويت أن يقف بصف المعارضة. وإحنا شفنا كثير من الأسماء كانوا في بداية البرلمان أو المجلس السابق في صف الحكومة، ومن ثم انسحبوا إلى صف المعارضة. إذا أنت تلقي اللوم في هذا الجانب على الحكومة، شاركت في الحراك؟ نعم، أنا كان لي تواجد، ويعني أتشرف أني كنت من ضمن الشباب 16-11 وشباب الإرادة وشباب ساحة العدل، وهذا أقل ما نقدم للكويت. وأنا يعني ودي أتكلم عن نقطة مهمة جدا يغفل عنها البعض، أن البعض في السلطة أو في المجلس يحاول أن يختزل الديمقراطية في البرلمان والمجلس. دائما يقولون إذا عندكم شيء روحوا تكلموا في البرلمان. استمر الفساد في الحكومة وانتقل إلى المجلس، وبعد فضيحة القبيضة انتفض الشعب. نعم. وفي هذا المقام يعني أنا ودي أشكر صاحب السمو أمير البلاد الذي استجاب لرغبة الشباب في حل المجلسين، مجلس الوزراء والمجلس. دكتور خالد شخير مرشح الدائرة الخامسة. دكتور الأستاذ هشام، من تطلعات الأولية موضوع التنمية من الجهة الرقابية وأيضا إقرارها، بالنسبة لك شنو أهم الركائز اللي تشوف يجب أن تكون أول خطوة في المجلس القادم بالجانب التشريعي؟ أول شيء بالنسبة فيما يخص التنمية، يعني أنا أعتقد أن الخطة اللي قدمت وقررها مجلس الأمة تجار الكويت أو أهل غرفة التجارة والصناعة قابلوا صاحب السمو الأمير وبينوا أن ما تم تقديمه وما تم إقراره هي ليست خطة تنمية، هي مشاريع بنية تحتية. خطة التنمية هي يجب أن تهتم في التعليم، تهتم في العلاج، تهتم في أمور تنموية يكون لها عائد على الوطن. أنا حقيقة يعني قبل ذلك أتبنى يعني موضوعين أساسيين. الموضوع الأول هو ملف الوحدة الوطنية. هذا الملف حرصت الحكومة والحكومات السابقة دائما على جعل هذا الملف مفتوح حتى تستغل هذا الملف لحسابات سياسية. بعد الأحداث الأخيرة اللي صارت عندنا بالكويت الحكومة تقدمت بقانون الوحدة الوطنية، وهذا القانون يعني كثير من القانونيين أبدوا ملاحظات عليه أنه
به ثغرات كثيرة. أنا أعتقد أن احنا في الكويت البلد هذا عمره 300 أسباب سنة. حاجتنا دكتور لهذا أنا القانون. أقول لك أنا أساس أنا يعني أسكر على الحكومة أنها تلعب بالملف هذا. إحنا اليوم 350 سنة بالكويت والدستور عمره 50 سنة، فبالتالي قبل الدستور ما كان عندنا مشاكل. الكويت اليوم تجمع جميع أطياف المجتمع، وأنا كل ثقة أو يعني متأكد أن من يثير موضوع الملف الوحدة الوطنية هي الحكومة دائما على حسب المصلحة السياسية والمؤامرة السياسية. نشوف أن الحكومة هي من تسعى. نعم وهناك دلائل كثيرة. أنا أشوف أنه يجب على النواب في المجلس 2012 أن يسنوا تشريع للوحدة الوطنية للحفاظ على الوحدة الوطنية من عبث سواء الحكومة أو من غيرها. أمر آخر كذلك يعني إن شاء الله إذا الله وفقني الله راح أتبناه، قضية تطوير الدستور. المشرع عندما وضع الدستور أشار في المادة 174 أنه بعد 5 سنوات من تطبيق هذا الدستور يجب مراجعته. أراد المشرع من هذه الفكرة أن نقيم الدستور بعد تطبيقه من 5 سنوات. أنا أشوف أنه يعني اليوم دستورنا يعني صار له 50 سنة. هو تطوير ولا تنقيح دكتور؟ لا هو تطوير، يعني هو تطوير الدستور بما لا يتعارض مع المادة 176 إن تضريب الحريات. نعم اللي هي لمزيد من الحريات. أنا أشوف أن هناك خلل في بعض المواد. يعني في المادة 80 من الدستور نصت على أن عدد أعضاء مجلس الأمة 50 عضو. هذا الكلام في بداية المجلس التأسيسي عندما كان عدد الناخبين تقريبا قرابة 10,000. احنا اليوم 400,000. أعتقد أنه يجب تطوير هذا الدستور. كذلك مادة أساسية، أنا أعتقد أن التصادم أو الاعتراض الحاصل بين المادة 50 من الدستور والمادة 80 من الدستور هو سبب رئيسي في كل مشكلاتنا السياسية. وضح التصادم للمشاهد. أنا راح أقول لك، احنا لو نشوف كل مشاكلنا السياسية أنا أعتقد أنها يعني بشكل كبير أو بجزء كبير يكمن السبب وراء ذلك تضارب المادة 50 من الدستور والمادة 80 من الدستور. المادة 80 من الدستور أكدت على فصل السلطات، بينما نجد في المادة 80 من الدستور أن الوزراء أعضاء مجلس الأمة بحكم وظائفهم. اليوم من ينتخب رئيس السلطة التشريعية هو وزير، ويشاركون ويرجحون في اختيارهم رئيس السلطة التشريعية. كذلك رفع الحصانة عن النواب، كذلك في التصويت على جميع القوانين. فأنا أعتقد يجب أن نقوم بتطوير، وهناك مواد عديدة يعني يجب في المجلس القادم. إذن تريد تعديل المادة الدستورية أن تأخذ صلاحيات الوزير في جانب أن يمارس صلاحياته كنائب مجلس أمة في التصويت. يعني شوف أنا قلت لك معظم المشاكل السياسية اللي قاعد نمر فيها هذا السبب. بداية في قضية عدم حضور الوزراء للجلسات على اعتبار أنهم أعضاء مجلس أمة، بينما هناك مادة دستورية أخرى بيّنت وحددت شروط عدم صحة انعقاد الجلسة. أنا أعتقد في مواد كثيرة تحتاج أن يعني بعد 50 سنة من تطبيق الدستور، ونحن مقبلين في العام القادم إن شاء الله على الاحتفال في مرور 50 سنة على تطبيق الدستور. أعتقد أن الآن الوقت مناسب جدا. طيب دكتور، هناك يعني النواب السابقين اللي يتكلمون أو أسبابهم لعدم تنقيح أو تعديل الدستور أو تطويره، يقولون أن في هناك من يتربص بالدستور أن يأخذ جزء من صلاحياته أو ينهيها أو يبعدها عن الصلاحيات الدستورية اللي تتيح للمواطن حريات معينة. نعم، أنا أعتقد يعني هذه شماعة استخدمناها فترة طويلة، وكان في الفترة السابقة عندهم حق أن هذا التخوف كان يعني تخوف منطقي، لكن أعتقد في ظل الحراك الشعبي اللي صار في الفترة الأخيرة اللي أعتقد أنه راح يتوج بمخرجات جيدة في مجلس 2012، أعتقد أن يعني من الضرورة تعديل الدستور أو تطوير الدستور. تصل إلى 2/3 أعضاء مجلس الأمة لتعديل الدستور، هذه المخرجات اللي تتوقع تغيرها تصل إلى 2/3؟ أنا أتوقع المرحلة الجاية حساسة. المرحلة الجاية أعتقد أنها إذا أردنا وكنا صادقين مع أنفسنا وأردنا تطوير الكويت من خلال تطوير دستورنا اللي ينظم العلاقة بين الحاكم والمحكوم وينظم العلاقة بين مؤسسات الدولة جميعا، أعتقد أن يجب إعادة النظر في تعديل الدستور. يعني أنا أعطيك مثال آخر، المادة السادسة من الدستور التي نصت على أن الشعب مصدر السلطات. هذه المادة يعني أنا ما أرى لها يعني دواعم في مواد أخرى.
يعني لما تتكلم تقول الشعب مصدر السلطات، احنا خرجنا في ساحة إرادة ورددنا قلنا الشعب مصدر السلطات. أنا أعتقد أن هذه المادة لها قيمة سياسية ولا يوجد لها قيمة دستورية، بمعنى أن يجب تفعيل دور الشعب من خلال الدستور. احنا يعني كما هو معروف نظامنا الديمقراطي هو مزيج بين النظام الرئاسي والنظام الديمقراطي، عفوا النظام الرئاسي والنظام البرلماني. فاحنا محتاجين الآن نضيف بعض المواد اللي توضح أو تدعم أو يعني تحدد ميل نظامنا الديمقراطي إلى النظام البرلماني. نعم. عدنا معكم مشاهدينا الكرام مع هذا الحوار المهم لكل ناخب في الكويت، وعدنا مع الدكتور خادش خير المطيري. دكتور، شعارك الانتخابي شنو توصل من خلاله؟ شنو هو الشعار بالبداية؟ نعم. وشنو اللي تسعى لإيصاله من خلال الشعار؟ شعاري في البداية هو الكلمة لكم. أعتقد أن الحراك الشبابي الأخير اللي كان أو عبر عن استياء من المجلسين، صاحب السمو استجاب لرغبة الشباب وحل المجلسين ووضع القرار الآن للناخبين حتى يكون القرار لهم. طيب، هذا في ما يخص الشعار. نعم. ملفات أخرى غير موضوع تعديل الدستور أو تطويره؟ من أهم الملفات إن شاء الله راح أتناولها هي مفهوم العدالة الاجتماعية وتطبيقها في الكويت. أنا أعتقد أن هناك أمور كثيرة، يعني المادة 7 من الدستور نصت على أن العدالة والحرية والمساواة، بينما نجد أن لا يوجد عدالة ابتداء من توزيع الدوائر انتهاء من تقديم الخدمات في بعض المناطق. أنا وأنا جاي الاستديو قبل شوي كلمني أحد الأصدقاء وقال لي إحنا في منطقة أم الهيمان الصف العاشر في تقريبا ما يقارب 900 طالبة ينقلونهم في 25 باص يوميا من أم الهيمان إلى ثانوية لطيف الفارس أو مدرسة لطيف الفارس بالفعل. عفوا توضح الحالة مرة ثانية. 900 طالبة؟ 900 طالبة من طالبات أم الهيمان يسكنون أم الهيمان. طيب. ينقلهم 25 باص لأن ما لهم مدارس في أم الهيمان إلى منطقة فحيحيل في مدرسة لطيف الفارس. نعم. لما نتكلم عن مناطق سكنية في مثل منطقة الأحمدية أو منطقة الظهر 280 وبعض المناطق 600 و1000، أنا أعتقد أن هذا مفهوم ناقص للعدالة الاجتماعية. لما نتكلم عن قضايا كثيرة، لما نتكلم عن طالبين في كلية الحقوق تخرجوا من كلية الحقوق بجامعة الكويت بنفس المعدل، واحد منهم يدخل مثلا إلى جهة القضاء أو جهة وكيل النيابة يتقاضى راتب وقدره، وزميله في مقاعد الدراسة اللي تخرج بنفس المعدل موظف في إحدى الوزارات بنصف الراتب تقريبا. أنا أعتقد أن مفهوم العدالة الاجتماعية يجب أن يكون على رأس أولويات مرشحين في الانتخابات القادمة. دكتور، راح تدش انتخابات مستقل ولا في تحالف معين؟ لا إن شاء الله، لا بالنسبة أنا كتوجه مستقل. لكن في خوض الانتخابات لا، راح أكون إن شاء الله مع تحالف. طيب، يحكى أن لك ارتباط مع الحركة الدستورية الإسلامية أو حدث. نعم. مدى صحة هذا الكلام؟ لا أنا يعني دائما يعني كل المرشحين اللي كان لهم يعني في بداية حياتهم النقابية في الجامعة، اللي خاضوا الانتخابات سواء مع الائتلافية أو الاتحاد الإسلامي أو الوسط أو المستقلة، دائما الناس يربطون بين توجهك الطلابي وتوجهك السياسي. أنا أعتقد أن إذا كنا يعني نصنف التوجهات السياسية حسب التوجهات الطلابية لما كنا طلبة في الجامعة، أعتقد نص المرشحين الآن حدث. يعني نعم. معظم المرشحين. شنو كان توجهك في الجامعة دكتور؟ أنا كنت نائب رئيس اتحاد الطلبة في الجامعة وكنت قيادي في القائمة الائتلافية. نعم. لكن الناس يعني دائما يربطون، البعض يعني على حسن النية والبعض
لحسابات انتخابيه وتكتيكات يعني انتخابيه. ما تقعد حاليا، نترك المرحله الطلابيه حاليا، ما في تواصل بينك من خلال اجتماعات او يعني منضم معهم تمثلهم؟ لا ابدا، ما لي اي اتصال بحدث ولا لي اي علاقه ولا ارتباط فيهم. انا مرشح مستقل اخوض الانتخابات بعد تزكيه قبيلتي، ممثل للدائره الخامسه، ولا لي اي انتماء لحدث. ووضحت لك انا السبب، ان الناس تربط دائما بين ارتباطاتك في ايام الجامعه من خلال خوضك انتخابات في قائمه معينه وتربطها في توجهك السياسي. خالد المطيري، من خلال زيارتك للدواوين، وطبعا يعني قضيه الايداعات المليونيه لا يغفل عنها حتى مو المهتم بالسياسه، حتى الشباب من نساء واطفال ورجال ايضا كبار. اثر هذا الموضوع عند المواطن العادي وثقته في المؤسسه التشريعيه ورجال السياسه، في تغير ولا لا؟ يعني شايفينها حاله شاذه نوعا ما؟ لا، هي شوف لازم نأكد على نقطة مهمة. سلبيات الفضيحة المليونية والإيداعات المليونية لا شك أن أنا أعتقد من وجهة نظري أن ما حدث مع النواب هذا كان يحدث طوال السنوات السابقة، ولكن يعني المجالس السابقة كنا نسمع هالكلام. والله نسمع أن مثلا حتى في مجالس الثمانينات وفي التسعينات أن النائب الفلاني صوت مع الحكومة حتى وعطوه مبلغ وقدره. الجميل في الموضوع الإذاعات المليونية أن الشارع كله انتفض. فأنا أعتقد أن موضوع الإذاعات المليونية أعتقد أن دكتور خلينا نوضح. ذكرت يعني من خلال حديثك أنت تشوف أن هذا الموضوع كان موجود من زمان. نعم. ولكن ظهر الحين. ليش الشارع انتفض؟ أنا أشوف أن شو اللي سبب النقل لدى الشارع في التعبير عن رأيه في هذا الموضوع؟ تزامن الفساد الحكومي، مدافعة النواب اللي عليهم شبهات عن رئيس الحكومة والحكومة في الفترة السابقة. تفاجأ الشعب الكويتي أن هذا الدفاع لم يكن بدافع اقتناع برئيس الوزراء أو بحكومته. فبعد ذلك تبين يعني بعد الإيداعات أن القضية ما هي قضية قناعات. نسمع كأن كثير من النواب كانوا يتكلمون أن يا جماعة ذولي المؤزمين، احنا صوت العقل في المجلس، لازم نهدي، الكويت تحتاج أكثر. وكثير أو كل المحولين إلى النيابة كانوا يتكلمون بهذا المنطق. فأنا أقول لك أن الشيء الجميل في هذا الموضوع أن أعتقد أن سوف نضع نقطة خلف رشوة النواب في المجالس السابقة. يعني لن يتكرر الموضوع. يعني أنت تشوف أن اللي صار وضع حد. نعم. مو مجرد اكتشاف لقضية، ولكن وضع حد. نعم، هذه القضية موجودة أعتقد من زمان. شو اللي يخليك متأكد دكتور من هذا الشيء؟ متأكد من شنو؟ متأكد أن دام أنت تشوف أن في استمرارية لهذا الموضوع، وأنه مو حالة واحدة أو يعني موضوع أو يعني قضية شاذة طلعت فجأة. شو اللي يخليك متأكد أن اللي حصل من الشارع والتصادم مع هذه القضية ورفض شديد لها راح يحط حد؟ احنا ترى في مجتمع صغير يعني، ونعرف أن ودائما نسمع في الدواوين وفي أن فلان دخل المجلس مواطن بسيط ودخل دورة أو دورتين ومن ثم صار عنده أموال. فكنا نسمع، ما كان عندنا يقين أن فلان قبض أو فلان أعطته الحكومة بشكل رسمي. هذا الكلام يعني أعتقد أنه من المجالس السابقة كلها. لكن ميزة أو الإيجابية لاكتشاف جريمة الإذاعات المليونية أن وضعنا نقطة ولن تتكرر في الفترات السابقة، لأن الشعب الآن انتبه. ليش الآن الشعب انتبه؟ لأن تزامن كشف الإذاعات المليونية مع الفساد المستشري في مؤسسات الدولة من قبل الحكومة، عدم احترام الحكومة للدستور. كل هذه الأسباب تجمعت. فأنا أعتقد أن في المجالس السابقة الإذاعات المليونية لن تكون موجودة في المجالس. ذكرت نقطة مهمة دكتور، أن يعني المجتمع الكويتي صغير ويقول أن فلان دش المجلس ما عنده شيء. نعم. وطلع بثروة. إذن في تأثير لدى الناخبين في هذه القضية، في تأثير يعني أحدثت تأثير على الناخب. أنا بسألك سؤال بدون ذكر اسماء. في نواب الآن يعني بدون ذكر اسماء حتى لا نكون جاي نعمل دعاية لفلان أو فلان، في أسماء ما حد يختلف عليها، لأن نعرف أن هذا النائب
دخل المجلس بحالة مادية معينة ولا زال مستمر على هذه الحالة المادية. بينما نائب آخر ومثل ما قلت لك المجتمع الكويتي صغير، يعني كان في حالة مادية معينة والآن يتكلم عن الملايين فأنا أعتقد أن الشعب انتبه وصار واعي. نعم. أن الآن لن نقبل في قضية رشاوي، لن نقبل في قضية غسيل أموال للنواب، لن نقبل في قضية إيداعات مليونية مثل التي حدثت. طيب. فبالتالي ميزة هذا احنا دائما ننظر للأمور بشكل إيجابي. أنا من وجهة نظري الخاصة أن قضية الإيداعات المليونية الأخيرة سوف تضع حد لهذه التجاوزات. رجعنا معكم مشاهدينا الكرام. دكتور، موضوع نزول الشارع والحراك الشبابي اللي صار، هناك من يقول أن المعارضة عجزت عن تحقيق الأغلبية في مجلس الأمة، فليش الاستعانة بالشارع؟ تشوف هذا الشيء صحيح ولا لا؟ الدوافع اللي كانت للنزول للشارع، شنو اللي جبر هذه الفئة للنزول للشارع؟ نعم. أول شيء لازم يعني نبين حقيقة أن من أسقط مجلس القبيضة والحكومة هو الشارع. يعني الأعضاء المعارضة حاولوا جاهدين يعني أنهم يحاولون يعني يسقطون هذه الحكومة، ولكن لم يستطيعوا بسبب سيطرة الحكومة على الأغلبية النيابية داخل المجلس. قضية أن الحراك الشبابي والبعض يحاول أن يصور أن كأن النزول للشارع كأنه عمل خطأ. أنا أعتقد أن من أسقط حكومة الفساد ومجلس القبيضة هو الشارع، فيجب أن نشكر الشباب الحراك الشبابي في الفترة الأخيرة. لكن وأنا قلتها في بداية اللقاء أن نحن في وفق المادة السادسة الكويت نظام ديمقراطي السيادة فيه للأمة، فلا يجب أن نختزل الديمقراطية بمفهومها العام بمجلس الأمة. يعني طيب. اليوم عندنا العديد من المواد الدستورية، منها المادة السابعة ومرورا بالمادة 44، مواد عديدة تدعو إلى حرية التعبير عن الرأي. فجميع الشباب أو الحراك الشبابي الأخير كان وفقا للقانون في ساحة الإرادة، وكانت في مظاهرات أو تجمعات سلمية للتعبير عن رأيهم. فأنا أعتقد أن قضية الشارع هي صمام أمان. طيب. صمام أمان. متى ما عبثت السلطة التشريعية أو السلطة التنفيذية وسيطرت واحتوت السلطة التشريعية، فعندنا الصمام أمان وهو صمام أمان وهو الشباب. فأنا بالعكس أعتقد أن يعني هذا خيار. هذا التصرف كان نعم. سليم؟ نعم، أنا أشوف أن خيار النزول للشارع إذا فقد الشعب الثقة في السلطتين، فأنا أعتقد أن هذا خيار ديمقراطي مكفول. شنو الفرق نعم بين الحراك السابق الشبابي والشعبي مع الحراك اللي نشهده حاليا سنة 2011؟ نعم، أول شيء يعني طبعا الفرق بين الحراك الشبابي في الفترة السابقة كان يتبنى قضية واحدة. يعني أنت تفضلت وقلت قضية حقوق المرأة، كانوا يتحركون يبون حقوق المرأة. نعم. موضوع واحد، أو موضوع الدوائر. لكن أنا بس ودي أشير على يعني أعلق على كلمة أبو ناصر، أن لولا حراك 38 لما كان في الكويت ديمقراطية. فإحنا لازم نشير. تختلف معه في هذه الجزئية. نعم، إن إحنا اليوم أول حراك شعبي في الكويت كان 1920. بعد ذلك كان حراك 38 اللي كان يطالب بالديمقراطية، اللي ترجمت في الستينات إلى وجود الديمقراطية والبرلمان. فإحنا يعني لازم نشيد في هذا التحرك، ونشيد برجال 38 اللي كان لهم الفضل بعد الله سبحانه وتعالى في هذه فيما نعيشه اليوم. نعم. احنا اليوم الحراك الشبابي بشكل عام اختلف عن الحراك في الفترة السابقة. ان اليوم نحن نتعامل مع حكومة فاسدة، نحن نتعامل مع شخص أعطي 7 حكومات ولم يستطع أن يصلح من حال البلد. أنا يعني أشبهها أن مثلا بداية استلامه لرئاسة الوزراء الشيخ ناصر محمد في 2006 كان عدد أو نسبة الغير مؤيدين إلى مثلا 10%، وتزايد الرقم إلى أن وصل العدد اللي شفناه في ساحة الإرادة. خرجوا جميعا لرفضهم للفساد، لرفضهم لمجلس القبيضة، لرفضهم احتواء السلطة التنفيذية، لرفضهم لحوادث كثيرة لم تكن في تاريخ الكويت.
ما تعرض له محمد غزاي وما تعرض له النواب في ديوان الحربش، ارجع إلى تاريخ الكويت حتى في ظل تغييب البرلمان لم تحدث هذه الإساءات والسلبيات في عهد ناصر محمد. نعم. لذلك كان الحراك الشعبي من جميع أطياف الكويت، من جميع مختلف الأعمار. نعم. كنا نخرج في ساحة الإرادة بالصيف. نعم. ونخرج في البرد، وفي إحدى ندوات ساحة الإرادة كنا تحت المطر. نعم. تجمع الشباب في ساحة العدل في عز البرد، في المظاهر اللي كل الكويت شافوها. يعني أنت هذه ما حركت، يعني ما كانت عادية. نعم. هذه هزت الناس، وهذه فترة يجب أن تدون في تاريخ الكويت. الحراك الشعبي اللي صار في الفترة الأخيرة هذه مرحلة مهمة من تاريخ الكويت، والجميل فيها أن هذه يعني شبه توجيه لمن يريد أن يعبث بالدستور، أن يعبث في الحكومة، أو أن يعني يعيد في الأرض الفساد. يعني ناصر محمد انتهج نهج اللي هو القضاء على دولة المؤسسات. فأنا أعتقد أن هناك خط الدفاع الأساسي مو النواب، خط الدفاع الأساسي هو الشباب. أنا بس بعد أعلق كلمة على أخوي محمد، أن النواب لما قال النواب هم من اتجهوا للشباب لدعوتهم للنزول للشارع، أنا أعتقد أن الشباب الأحرار، وأنا شفتهم ويمكن الجميع شافهم، كانوا يطرحون أن احنا لن نكون تحت عباءة النواب، وهذا اللي شفناه. يعني إذا 70,000 خرج في ساحة الإرادة، وكانوا دائما يقولون لنا مطالب واضحة لا يعنينا فلان أو فلان، فقضية أن الشباب خرجوا بدعوة من أحد النواب أو من مجموعة من النواب، هذا الكلام أعتقد يعني ما هو دقيق جدا. الشباب خرجوا لإسقاط دولة الفساد وناصر محمد وحكومته. يعني أنت تشوف أن المطالب أو توسع المطالب هذه المرة وتوسع الشريحة أنها أحملت كل شرائح المجتمع الكويتي، هذا اللي كان الفرق. وهذه نقطة بس بسيطة، يعني في جريدة بريطانية وصفت الحالة الكويتية، وأعتقد أنها يعني أصدق تعبير لوصف الحالة الكويتية. قالت إن الحيز الضيق من الديمقراطية التي تركتها السلطة للكويتيين لم يعد يسع الكويتيين. وهذه النقطة اللي أنا وضحتها في بداية الكلام، إن وين الحيز الضيق لنا؟ وين الحيز الضيق لنا من الديمقراطية؟ اللي هو الدستور. أنت الآن لما تقيدني الدستور هذا من 50 سنة لم يتم تعديله، لم تعطى صلاحيات واسعة للمشاركة الشعبية. اليوم كل البرلمانات في العالم قاعد تتطور، كل البرلمانات في العالم تعطي دور للمواطن. مو أنا الآن تقول لي أنت روح صوت. وضح لي شلون المشاركة الشعبية تكون من خلال يعني دور الانعقاد. أنا أقول لك الآن أول نقطة قاعد يطلبون من المواطن العادي أنك أنت شارك في الحياة السياسية. أنا أعتقد مشاركته في الحياة السياسية يصوت بالانتخابات كل 4 سنوات، وبالتالي لا يستطيع محاسبة النائب إلا كل 4 سنوات. فأنا أعتقد أنه يجب إضافة مواد دستورية تعزز من المشاركة الشعبية. أنا قلت لك في المذكرة الإضاحية للدستور أن نظام الكويت الديمقراطي مزيج بين النظام الرئاسي والنظام البرلماني. احنا لازم نعزز النظام البرلماني من خلال إضافة بعض المواد. أنا لما تقول لي الشعب مصدر السلطات، وين أراها مثل ما قال أخوي محمد نساع؟ وين مادة دستورية تتيح لي أن أكون مصدر السلطات؟ نعم. أنا طالب إن يعني لذلك أنا قاعد أقول الحيز هذا، يعني مثال إن قضية رئيس الوزراء مثلا، ليش ما نحدد بالدستور أنه مثلا فصلين تشريعيين أو تشكيل 3 حكومات متعاقبة؟ ليش ما نحدد بعض الأمور اللي أنا أعتقد أنها هي سبب الخلل؟ في نقطة قبل أن نتكلم عن خطة التنمية، اليوم المادة 98 من الدستور على كل وزارة تقديم خطة عملها فور تشكيلها. هل هذا قاعد يطبق في الحكومة؟ هل هذا قاعد يطبق في الحكومات السابقة؟ أنا أعتقد أن إذا أردنا أن يعني نخرج من المأزق السياسي اللي احنا فيه، يجب أن نعمل بالدستور بشكل جيد، يجب أن نطور هذا الدستور. طيب دكتور، ما تشوف في جانب كبير من اللي قاعد تقوله ملقاه على عاتق السلطة التشريعية بالمطالبة في هذه الفراغات في العمل الحكومي مثل برنامج الوزير؟ ما تشوف أن المفروض
في كل بداية دور انعقاد وفصل تشريعي نعم. يكون في مطالبة الوزراء بتقديم مثل هذه الخطة. ما تشوف في يعني تقصير هو مشرعين؟ التقصير يعني انا لا يعني ما اقول ان كل النواب، هناك نواب قاعد يطالبون الكلام اللي انا قلته، في ناس قاعد يطالبون نواب في المجلس السابق. نعم. لكن بالفترة السابقة ما كان عندهم داعمين. انا اعتقد اليوم الشارع الكويتي كله واعي، واحنا نعرف ان الخلل اللي قاعد والازمة السياسية اللي عشناها ان هناك في التفاف على الدستور. نعم. عدم تفعيل مواد الدستور. اذا اردنا يعني الان لما يتكلمون عن الربيع العربي، الكويت جميع المسؤولين في جميع دول العالم في اول ما بدا الربيع العربي قالوا الكويت بمنع عن الربيع العربي بسبب دستور 62، لان هناك في وثيقه بين الحاكم والمحكوم. اليوم ما حد يختلف على اسره الصباح، وفي وثيقه بيننا وبينهم الكل يحترمها. لذلك الشيخ عبد الله السالم رحمه الله عليه هو رجل يمكن بعض ابناء الاسره انذاك انتقدوه، وان ليش عطى الشعب صلاحيات وليش عطى الشعب مشاركه شعبيه، بينما وين وجدنا يعني فائده هذا الدستور؟ وجدناها الان عندما ثارت الشعوب وبما يسمى بالربيع العربي. الكويت ما عندها نعم. مشكله. نعم. قاعد تعيش ربيع عربي من 50 سنه. حتى نستمر في ربيع آخر لمدة 50 سنة يجب أن نطور الدستور ونفعل الدستور وتستمر. نتكلم عن المال السياسي بشكل أوسع. نعم. المال السياسي إن كان في الانتخابات أو في مجلس الأمة، شنو دوافعه؟ من وين شنو أسبابه؟ من وين قاعد تضخ هذه الأموال في وجهة نظرك؟ والله أنا أعتقد أن دوافعه أعتقد الصراع على الحكم. يعني نعرف احنا ما عندنا يعني يقين ولا عندنا شواهد، لكن نرى هذا ما يحدث في الصراع على الحكم من ابناء الاسره الحاكمه في دعم بعض المرشحين في جميع الدوائر، وضخ المال السياسي في لدعم مرشحين معينين. هذا نراه واضحا في بعد الانتخابات عندما يكون نائب مصنف على الشيخ الفلاني. وأنا أعتقد أن هذه المشكلة اللي قاعد نعانيها هي سبب رئيسي في مشاكلنا أو معظم مشاكلنا السياسية. عندما يتصارع المال السياسي ولا الصراع؟ لا، الصراع والمال السياسي. نعم. جاء نتيجة للصراع السياسي. نعم. احنا لما نتكلم عن الخلاف أو الحقبة اللي استلمها الشيخ ناصر وشريكه أحمد الفهد، أعتقد هؤلاء الاثنين مسؤولين مسؤولية مباشرة عن اللي قاعد يصير. ذول الاثنين شركاء في الحكومات السابقة، كان لهم دور سلبي في مواجهة ضرب الوحدة الوطنية. الشيخ أحمد الفهد من 2009 إلى 2011 قبل خروجه من الحكومة كان هو مسؤول ملف الوحدة الوطنية. يعني هذه معلومة يمكن مي واصلة عند الجميع. الشيخ أحمد الفهد كلف رئيس مجلس الوزراء أو مجلس الوزراء في إدارة ملف الوحدة الوطنية من 2009 إلى 2011. أخفق في إدارة هذا الملف؟ بالضبط. فالشيخ ناصر والشيخ أحمد هم شركاء يختلفون فترة ويرجعون فترة. وهم من أوجد قضية يعني محسوبية النواب على الشيخ الفلاني والشيخ الفلاني. لذلك أنا أعتقد أن لمعالجة هذه المشكلة يجب النواب أن الناخبين يجب أن يتعرف الناخبين على مؤشرات المال السياسي ولدعم بعض النواب في الدوائر. في موضوع نزاهة الانتخابات، الحكومة وفرت بعض الأمور عشان تدخل الاطمئنان لدى المرشح وأيضا الناخب. تشوف هذه الأمور اللي توفرت كافية؟ أنا أعتقد أن في أمرين يعني مهمين يجب إن كانت الحكومة صادقة وجادة أن تثبت ذلك باتخاذ الأمرين. الأمر الأول هو الإعلان النتائج التفصيلية. يعني إذا يعني أردنا أن يتطمن الناخب، وأنا أعتقد أن في المجلس السابق والمجلس اللي قبله كثير من النواب وجهوا أسئلة لوزير الداخلية عن النتائج التفصيلية. أنا حتى مرات قاعد نقرأ أرقام ما هي منطقية. من أي ناحية؟ يعني في بعض الأرقام في بعض المناطق في بعض الدوائر ما هي منطقية. لذلك
شنو يمنع الداخلية أن تزود بعد النتائج، تزود النواب والمرشحين الذين لم يحالفهم الحظ بالنتائج التفصيلية لكل مرشح. نعم. هذا أعتقد أن إذا أرادت الحكومة أن تثبت جديتها ممثلة بوزارة الداخلية، يجب أن يتم الإعلان عن جميع النتائج التفصيلية. أنت كمرشح متخوف من نزاهة الانتخابات؟ يعني أنا يحق لي أن أتخوف، لأن في الانتخابات السابقة واللي قبلها لم يتم الإعلان عن النتائج التفصيلية. نعم. يعني وأعتقد كثير من النواب قدموا سؤال لوزير الداخلية، تم المماطلة إلى أن حل مجلس 2008 وكذلك مجلس 2009. فإذا كانت الحكومة جادة في أنها تثبت للشعب الكويتي أن الانتخاباتنا ما فيها شوائب والانتخابات صحيحة، فأنا أتمنى أن يتم الإعلان عن النتائج التفصيلية في الانتخابات القادمة. ايش رايك باللي طالبوا بمراقبة المنظمات الدولية؟ يعني ما يمنع، احنا شنو المشكلة عندنا؟ نرى في الانتخابات في جميع دول العالم أن يكون هناك بعض المنظمات الدولية اللي قاعدة تزور تشرف، وهذا الشيء زين لنا، يعني يعزز ديمقراطيتنا عند دول العالم الخارجي. ان احنا ما عندنا اي مشكلة ان اي جمعية خارجية تبي يعني تشرف على انتخابات او تكون يعني كمراقبة على انتخابات الكويت. هذا يعزز ديمقراطيتنا، ان احنا عندنا انتخابات نزيهة وانتخابات حرة، ولا عندنا مشكلة في مجيء بعض الجمعيات للاطلاع والمراقبة. دكتور خير المطيري، مؤيد لدخول أو اقتحام مجلس الأمة والأسباب في وجهة نظرك؟ لا، هو مو قضية مؤيد أو معارض. يعني الإعلام فيما يخص الشق القانوني أعتقد أنهم تم تحويلهم للنيابة، والقضية يعني قاعد تأخذ إجراءاتها القانونية. لكن في الشق السياسي أنا أعتقد أن يعني أختلف مع أخوي محمد، أن الشعب وأنا كنت موجود يعني في ساحة الإرادة وسمعت التفاصيل الحادثة، ان هناك من جاء ان قال ان القوات الخاصه راح يجون يطقونكم وراح يصير في مشادات وكذا والتحام بين القوات الخاصه نعم. والشباب. فراحوا الشباب مع اعضاء مجلس الامه. نعم. يعني وطلع مسلم البراك وصرح قال انا من فتح البوابه وانا من ادخل الشباب ومعاه النواب ودخلوا المجلس الامه. فأنا أعتقد فيما يخص الشق القانوني الآن موجود ويعني وقاعد الإجراءات مستمرة. أما فيما يخص الشق السياسي أنا أعتقد أن رسالتهم وصلت. شو؟ أعتقد أن رسالتهم وصلت. رسالتهم وصلت. نعم، يعني كانت أبلغ رسالة هي دكتور خالد خير نعم. المطيري مرشح الدائرة الخامسة، كلمة أخيرة في هذا اللقاء، ملف معين أو أمنية معينة ما ذكرتها من خلال اللقاء. أول شيء أنا أتمنى أن من الناخبين أن يحسنوا الاختيار، لأن المرحلة القادمة مرحلة صعبة. أنا أعتقد يتطلب أن كل مواطن مواطنة عندما يذهب إلى صناديق الاقتراع أن يرى الكويت نصب عيني. نعم. النقطة كذلك ثانية أن هناك رادع ذاتي. أنا أتمنى ويعني وكل أمل أن الكويتيين فيما يخص الوحدة الوطنية أن دافعهم ذاتي. أن اليوم إحنا عندنا أهم شيء في الكويت الوحدة الوطنية. إذا انتهت الوحدة الوطنية فعلى الكويت السلام.